بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد. موضوعنا اليوم بدنا نحكي عن الفورم. فكرة الفورم بكل بساطة، لو دخلت هسه على أي موقع هيطلب منك تسجيل دخول، هيقول لك أعطيني الإيميل، أعطيني الباسورد، وكمان راح يحكي لك أعطيني بعض المعلومات عنك. وهي هاي فكرة الفورم. الفورم إنه أنا باخذ منك بيانات. عشان توضح الفكرة بشكل كامل، تعالوا نطلع مع بعض اللي راح نسويه إحنا خلال المحاضرات القادمة. هي في عندنا فورم كامل راح نتعلم كيف ننشئه بأكثر من محاضرة، راح تكون على 7 أجزاء. طب إيش في عندنا؟ في عندنا يوزر نيم، إيميل، باسورد، الديت، فيفورت مانث، تايم، الوقت. كمان في عندنا الميل، الفيميل اللي هي خلينا نحكي الراديو. في عندنا هون فيفورت كلر، سوشيال ميديا، لينكات. عندنا هون تشيك بوكس، وفي عندنا هون كمان الرينج، وفي عندنا هون النمبر، وهون كمان في عندنا ليست، وهون كمان في عندنا داتا ليست، تشويس فايل كيف ممكن ترفع السي في الخاص فيك، وكمان كيف ممكن تكتب هون معلومات عنك. وفي عندنا بتون راح نتعلمهم إن شاء الله مع بعض. في محاضرتنا اليوم إحنا راح نتعلم كيف ممكن أنشئ يوزر نيم، إيميل، باسورد، والكبستين التحت اللي هي السيف والريسيت. أنشأت لك فولدر سميته 21 فورم بارت 1. داخل البودي بدنا نكتب ميل، بداخل الميل بدنا نكتب فورم. أول إشي الأكشن مش راح نحتاجها، ما راح تفيدنا في كورس ال HTML. داخل الفورم بدي أنشئ أول سيكشن، يعني أول بارت. داخل السيكشن راح يكون في عندنا شغلة اسمها input. الانبوت أول اتريبيوت راح نتعلمه داخل الانبوت هو التايب. التايب الديفولت له التكست، يعني بقدر أكتب أي نص داخل الانبوت. خلينا نعمل كنترول اس نسيف، وتعالي شوف النتيجة جو لايف. وهي ظهر عندي الانبوت، وبقدر اكتب هون اي شيء بدي اياه. طيب كيف ممكن اضيف انا هون هنت؟ في عندنا شغله اسمها بليس هولدر. البليس هولدر تعطيك زي هنت. مثلا بدي احكي له انتر يوزر نيم، سيف. هو بيحكي لي انتر يوزر نيم. كتبت مثلا محمد، مباشره مسح لي الهنت. امسح الام، هيرجع مباشره لبليس هولدر. بقدر مثلا اضيف هون اليوزر نيم قبل الانبوت، بقول لك بتقدر، لكن هم بدنا نتعلم إشي جديد اسمه ليبل. ليبل في عندنا خاصية اسمها فور، هنتعرف عليها في المحاضرات القادمة. بدي أكتب أنا هون يوزر نيم، سيف، وتعال نشوف النتيجة. بالضبط حكى لي يوزر نيم. هون عندنا انتر يوزر نيم. كمان حكينا بدنا نسوي ايميل، فمرة ثانية بنسخ السكشن زي ما هو، لأنه حيكون عبارة عن سكشن ثاني. أول إشي راح أغير اليوزر نيم للإيميل، والبليس هولدر انتر ايميل، وتعالي شوف النتيجة. أول إشي انتبهنا عليه إنه اليوزر نيم والإيميل لازقين ببعض، بدنا نعطي مساحة بين كل سكشن وسكشن. راح نعمل إيش؟ بريك. هيك صار أحسن. طب بقدر أخلي مثلا الإنتر إيميل على نفس الإنتر يوزر نيم، على نفس المحاذاة، ما تكون داخلة لجوا. بزبط، لكن محتاجين نتعلم CSS. إن شاء الله في الدورة القادمة هي CSS راح نتعلم كيف ممكن أنا أغير أي شكل بدي إياه داخل الصفحة. لكن في دورتنا هسه بدنا بس نتعلم التاجات، ما بدنا نركز على الشكل. وكمان كان في عندنا شغلة اسمها باسورد، تعال ننشئها. راح اخذ بريك زي هيك مع السكشن، كوبي، كنترول في، واحكي له هون باسورد، واحكي له هون كمان انتر باسورد، سيف، وتعال نشوف النتيجة. وهي كمان قال لي هون باسورد. لكن في نقطة مهمة، لو كتبت مثلا الباسورد 1 2 3 4 5، صح انه يطلع الباسورد ظاهر لليوزر؟ حتقول لي لا، لازم يكون عبارة عن نجوم. وهون بتيجي فكرة التايب. بدل التكست ممكن نختار التايب من نوع باسورد، سيف، وتعالي نشوف النتيجة. هسا اكتب 1 2 3 4 5 6، هتنتبه انه صاروا عبارة عن شو؟ عبارة عن نجوم، بطلوا ظهرات زي أول. طب الإيميل في له تايب اسمه إيميل؟ يس. لو رحنا هسا هون على التايب، حكيت له إيميل،
هتلاقي موجود عندك إيميل. طب شو الفرق بين الإيميل والتكست؟ أول إشي خليني أضيف لك بتون عشان نعمل سيف، وساعتها راح تعرف الفرق بين التكست وبين الإيميل. فعشان كمان نضيف بتون، هاي كوبي، كنترول في، ما في عندي ليبل لكن الانبوت موجودة، وراح يكون عندي شغلة اسمها submit. شيل البليس هولدر مش محتاجها، سيف، وتعالي نشوف النتيجة. وهي ظهر عندي كبسة اسمها submit. طب شو راح تسوي هاي الكبسة؟ أول إشي بدي أكتب أنا هون محمد، وهون بدي أكتب كمان محمد. في الباسورد بدي أكتب 1 2 3 4. أعمل submit. شو حكالي؟ قال لي الإيميل ما بيكون زي هيك بس كلمة، لازم تضيف بنقول له @gmail.com. هسه بدي أسوي submit قبلها. شو كيف قبلها؟ يعني اللي بنفهمه إنه التايب إيميل تعمل فاليديشن عن تحقق، تتأكد إنك أنت لازم تدخل إيميل. أما التكست تدخل أي شيء بدك إياه عادي، ما هيعطيك ولا أي مشكلة. بقدر مثلا أعمل هون كبسة وأسميها ريست. إيش يعني ريست؟ إني أمسح كل شيء داخل الفورم. بقول لك بتقدر باستخدام التايب اللي اسمه ريست. سيف وتعال نشوف النتيجة. مثلا بدي أكتب هون محمد، هون مثلا نكتب هي moh@gmail.com. وهي عندنا هون انتر باسورد 1 2 3 4. بدي أسوي هسه هون ريست. المفروض تمسح لي كل الفورم بالضبط، مسحت لي كل إشي داخل الفورم. طيب شو الهدف من الفورم؟ الهدف من الفورم إنه يأخذ معلومات من اليوزر ويبعثها للباك إند، يبعثها للسيرفرات، أو خلينا نحكي يبعثها للداتابيس. كيف ممكن أخزن محمد وأبعثها لسيرفر أو أبعثها مثلا لداتابيس؟ هون بحكي لك إنه لازم نتعلم اتريبيوت جديدة اسمها نيم. مثلا إحنا هذا الانبوت خاص في اليوزر نيم، فبدي أحكي له يوزر. تحت في الإيميل بدي أضيف كمان نيم وأحكي له إيميل. في الباسورد نفس الإشي، نيم وأحكي له باس، اختصار لكلمة باسورد. سيف وتعالي نشوف النتيجة. مثلا هون بدي أقول له محمد، وفي الإيميل بدي أكتب moh@gmail.com. باسورد عندنا هون 1 2 3 4 5 6. اعمل submit. وتعال هسه نطلع على اللينك الفوق. أول إشي راح تلاقي إنه في عندك نيم اسمه يوزر يساوي محمد، and هون بتحكي وكمان عندك إيميل يساوي moh@gmail.com. إشارة البرسنتج مع 40 معناتها إشارة الآت، راح أعلمك إياها لقدام لكن ما تشغل بالك فيها هسه. أنا هسه قاعد بعلمك كيف ممكن تخزن القيم باستخدام النيم. عندك هسه هون الباس، هي 1 2 3 4 5 6. أتمنى تكون الفكرة صارت واضحة. طيب مثلا انتبهتوا على شغلة، كل شوي في الإيميل بدي يكتب @gmail.com. بقدر مثلا أكتب له إياها وتكون ديفولت، وأقول لك بتقدر. في الإيميل في خاصية اسمها عندنا value. طبعا الفاليو تطبق على كل الانبوت مش بس في الإيميل، ممكن تطبقها في التكست، ممكن تطبقها في الباسورد. الفاليو ممكن نحكي عنها هسه زي ديفولت. بدي أحكي له @gmail.com. سيف. تعال نشوف النتيجة. انتبهت؟ هي @gmail.com. باجي هون بكتب محمد، خلصت. مش هيك صار الموضوع أسهل وأسرع؟ خلينا هسه نسوي ملخص سريع. يعني الفاليو هي عبارة عن ديفولت فاليو بتظهر داخل الانبوت. لو هسه كبست على submit أعطاني ايرور؟ لا، بس هو لازم يعطيني ايرور. مستحيل أنا أبعث داتا لسيرفر أو لداتابيس وأنا ما عندي يوزر نيم وما عندي باسورد. هون بيجي عندنا اتريبيوت جديدة اسمها require بتجبر اليوزر انه يدخل لك المعلومات. هاي كمان مرة هون require، وهنا كمان require. سيف وتعال نشوف النتيجة. بدي اعمل هسه submit. اول شيء قال لي لازم تكتب يوزر نيم، بدي اقول له مثلا محمد. هاي submit. قال لي لازم تكتب كمان ايميل، هاي moh. submit.
هي لازم تكتب كمان باسورد، هي 1 2 3 4 5 6، وهي كمان صمت. هيك العملية نجحت. أكيد كنا انتبهنا أول ما نفوت على الصفحة ما بيحدد لك اليوزر نيم، لازم أنت تروح على اليوزر نيم وتكتب اليوزر نيم بهالطريقة. طب في طريقة أحسن؟ في طريقة أحسن اسمها أوتو فوكس. في اليوزر نيم عندنا اتريبيوت اسمها أوتو فوكس، سيف وتعال نشوف النتيجة. مباشرة وقف المؤشر عند الانتر يوزر نيم، نعمل ريفرش، مش راح يتغير ولا إشي. مش هيك صار أحسن؟ وأكيد كمان انتبهت، منطقي أنا أخلي الباسورد 1 2 3 4 أو 5 6 أو خلينا نحكي 3 أرقام؟ مش منطقي صح؟ ففي عندنا اتريبيوت في الباسورد، أول اتريبيوت عندي إياها وهي المين لينث، قديش أقل باسورد أنا ممكن أقبله. خلينا نحكي مثلا أقل إشي 7. طب أكثر إشي ممكن أنا أقبله كباسورد ماكس لينث ممكن مثلا نحكي 12، أكثر من 12 ما راح أقبل. تعال نشوف سيف. أول إشي بدي أكتب اليوزر نيم، هاي محمد، بعد هيك هي إيميل MOH، الباسورد 1 2 3 4 5 6، فقط 6 أرقام. أعمل سبميت. شو حكالي؟ قال لي أقل إشي بقبل 7 أحرف، 7 كاركتر. طيب مثلا بدي أحكي له هي 7، المفروض إنه يقبلها، قبلها. طب بقدر مثلا أكتب أكثر من 12 رقم أو 12 كاركتر، هي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. انتبهت؟ ما سمح لك تكتب بعد ال 12، هي قاعد بكتب ما بيسمح لي. وهيك بنكون خلصنا أول جزء من الفورم. أتمنى كانت أفكارنا واضحة وسهلة، ونشوفكم إن شاء الله في المحاضرة القادمة، ويعطيكم العافية.